بنات كما تشوفوا الثلج راهو داير حالة. رانا درك 7 تاع العشية تاع الليل، يعني déjà المغرب ça y est اذن. شوفوا presque les plantes ما همش يبانو. شوفوا النخلة كيفاش راهي في الارض، جيرانيوم ولا top. شوفوا انا راني نلعب. شوفوا البنات. Bon اذا زاد فرش اكثر bien sûr راح نخلي لكم في الفيديو، ندير لكم فيديوهات متقاطعين. Bye bye.